لميت علينا الناس يا عم اهدى. بقول له فين رخصه البتاع دوت، بيقول لي معيش رخصه ومعيش حاجه، واعمل له مفتاح وبسرعه انت ينفع تلم علينا الناس كده صح؟ يا عم فين الرخصه انت؟ يا عم انت بس بالراحه، شكله ابن ناس وكويس. فين الرخصه؟ حاجه ده فين؟ الرخصه عندنا بتاعتك بس صاحبي بعد اذنك كده، مش عايز الاسكوتر يا عم. لا ما ينفعش، مش عايز بس هنا بس هنا ده بس استهدى بالله بس. بس هو ده هنا بس عشان ما تعرفش. بص الصراحه بحاجه. قول الصراحه. الصراحه انا سارق الاسكوتر ده. طيب انا بقى صعب. طب وقف بس هنا ما لا بقى تشكش عليا. يا عم انت بتفتشني ليه؟ حد حبيبي ها؟ اسمه ايه يا حبيبي؟ شهاب عادي. انا قلت معيش بطاقه. الراجل فين صاحب الاسكوتر ده؟ يا عم ما انت جايبه منين؟ ما فيش حاجه اسمها الشارع اللي ورا ده اهو. الشارع اللي ورا ده فين؟ جابه من الشارع اللي ورا صح؟ الشارع اللي ورا ده فين نصيب؟ الشارع اللي ورا ده اهو. بتاع مين بقى؟ ما اعرفش، انا خدته من قدام بيته وخلاص. ازاي خدته من قدام بيته خلاص؟ بس انت بتعمل ايه؟ انت جاي كده من مين؟ اقعد بس كده اهو، مفيش بس كده اهو. انا صرحك بحاجه بس استنى. بص يا رجاله، الكاميرا اللي هناك دي كل دي كانت تجربه انسانيه. لقيته دخلني جوه المحل قلت اصرحه يا جماعه والله. يا عم ده يا عم اسم الكريم ايه؟ اسم السيد مش مشغل. قسما بالله يا جدعان السيد يتامن على كنوز الدنيا كلها. شخصيه محترمه جدا. تسلموا يا رجاله والله على ردة الفعل الجميله دي. لسه الدنيا فيها خير يا جماعه والله. اهم حاجه بس يا سيد اللي احنا صورناه ده نذيعه. زي يا حبيبي نذيع. زي يا عم. ماشي يا باشا، فرصه سعيده يا سيد.